كل الزين. فريق لحد مباراة تايلاند انكسر ظهرنا، خلي يسمعوها. خاف السيد راضي يقول بالتصفيات الاولى مباراة تايلاند انكسر ظهرنا، خلي يطلع كابتن يحيى علوان قول له منو اللي فلشنا؟ من فلشنا بيه بهالامور اللي صارت. رجعت اللاعبين. طبعا هي بذيك اللعبة لو لاعب ياسر قاسم كل هالامور ما صارت. ياسر ما لعب، صارت اشكالات، بعدها رجع ياسر غصبا عن اللاعبين، 7 لاعبين تنرفزوا، قاموا ما يلعبون، الاداء صار متذبذب، لا حد يحكي يقول الفريق ما كان زين، الفريق كان زين، لكن كانت اكو امور دخلت. زين، من المدرب الافضل حاليا ان يقود اذا ما قدرنا نجيب مدرب اجنبي؟ براي الكابتن يونس مع المدربين اللي عمل وياهم او اللي ما عمل؟ بصراحة اعتقد الان صعبة يعني صعبة، ماكو مدرب عراقي يستلم منتخب بهالوضعيه، صعبة. من المدرب تحس يقدر يرجع النفسية للاعبين؟ ممكن ايوب اوديشو من الممكن. ايوب اوديشو، اي لان ايوب عنده.